السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكاية أول مصاب بفيروس نيبا دمر خلاياه العصبية والتنفسية. فيروس نيبا ذلك اسم الوباء المتداول بقوة خلال الساعات الماضية، بعدما انطلقت تحذيرات نشرت في صحيفة بريطانية حول بدء تفشيه بالصين بمعدل وفيات مرعب، فضلاً عن مخاوف من تسببه في جائحة عالمية جديدة أكثر خطورة من كورونا المستجد. ويعود أصل تسميته إلى بلده ماليزيا تدعى سنغاي نيبا، حيث شهدت أول إصابة لعامل بمزرعة تربية خنازير، وذلك عام 1997. ووقتها تسبب المرض الغامض في تدمير خلاياه العصبية والتنفسية، ليسجله التاريخ بأول ضحايا نيبا. وبحسب موقع وزارة الصحة السعودية، بدأ الظهور الفعلي لنيبا عام 1998، إذ أصيب وقتها نحو 265 شخص عن طريق عدوى الخنازير، والتي سموها وقتها خفافيش الفاكهة، ووقتها قتل نحو 105 شخص. كما شهدت في الهند عام 1999 وفاة أول ممرضة كانت تعالج مصابين، إذ فارقت الحياة بعمر 31 سنة، ثم تلاها وفاة 18 آخرين في مقاطعات مختلفة. وفي عام 2001 رصد الفيروس في بنغلاديش ثم الهند وعليها في سنغافورة وعدد من الدول. ورغم الظهور قبل الفعلي قبل 22 عام، إلا أن أول مكافحات حقيقية ضد نيبا بدأت في عام 2018، حينما صدر تقرير عن منظمة الصحة العالمية حث على تسريع البحوث بشأنه. أما عن أعراض نيبا بعد انتقاله من إنسان لآخر أو من حيوان لإنسان عبر الاتصال المباشر، أعراضه تبدأ بالظهور بعد 3 ل 14 يوم، عبارة عن سعال وصداع وضيق بالتنفس قد يؤدي بصاحبه بعد يوم أو يومين إلى التعرض لغيبوبة ووصولا إلى الالتهاب بالدماغ. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.